دائما في إطار الموديول ديال l'introduction à l'étude du droit semestre 3. دونك في إطار لو droit objectif كيما شفنا اللي كيتابليكا على tout le monde. دونك غنشوفو لا ريغل دو droit أو القاعدة القانونية. غنشوفو واحد التعريف ولا واحد ديفينيسيون على هاد لا ريغل دو droit. Donc dans la doctrine, la règle de droit est souvent définie comme une règle de conduite humaine. Une règle de conduite humaine. Donc يعني في القانون، يعني في البحث عند الناس الباحثين والناس المتخصصين في القانون، القاعدة القانونية يتم تعريفها على أنها واحد القاعدة اللي كتنظم ليا السلوك البشري، السلوك الإنساني. دونك هي إما كتخول كتمكنك، أو أنها كتأمرك، أو أنها كتمنعك كشخص في واحد الحالة معينة، في واحد لا سيتوياسيون معينة، باش أنك دير واحد السلوك بواحد الطريقة معينة. دونك إما كتمكنك أنك دير بواحد السلوك معين بواحد الطريقة معينة، أو لا كتأمرك بشي حاجة، يعني قاعدة قانونية كتعطيك أمر باش دير واحد الحاجة، أو لا كتمنع عليك أنك دير واحد الحاجة. Donc, cette définition est cependant imprécise car il pourrait s'appliquer à toutes les règles de conduite dont certaines n'ont rien de juridique. Donc هاد التعريف هذا لأن قاعدة قانونية هي واحد القاعدة اللي كتنظم السلوك البشري، بحيث أنها يا إما كتأمرك دير واحد الحاجة، ولا كتمنعك هاديك الحاجة، ولا كتخول لك واحد الحاجة. هاد التعريف هذا كيبقى غير دقيق، لأن هاد القاعدة بهاد الطريقة بهاد الشكل وبهاد التعريف اللي شفنا يمكن يطبق على أي قاعدة كتحرك السلوك الإنساني، قاعدة اجتماعية أو أي قاعدة عرفية أو أي قاعدة أخلاقية اللي كتنظم السلوك الإنساني، واخا هاد القاعدة ما يكونش عندها علاقة بالقانون وبالحقوق. Donc toutefois la règle juridique diffère des autres règles sociales par le fait qu'elle est sanctionnée par l'autorité publique. Donc الحاجة اللي كتفرق ما بين قاعدة قانونية وما بين أي قاعدة أخرى اجتماعية، دونك حيت المجتمع حتى هو كيدير واحد الرقابة، حتى هو عنده قواعد، عنده سلطة. يعني المجتمع اللي انت فيه على حساب العقلية، على حساب الثقافة، فتا هما كيفرضوا علينا بعض الأمور. شي أمور حشومة نديروها، حشومة نلبسو بواحد الطريقة، حشومة نخرجو في واحد الوقت معين. دونك كاينين شي أمور حشومة على الراجل يديرهم، حشومة. دونك كاين واحد القاعدة اجتماعية. غير هو بعض المرات إلا خالفتي الأعراف والتقاليد، ربما ما كاينش اللي غادي يدوي معاك ولا غيعاقبك ولا يشدك في الحبس. القاعدة القانونية لا ريغل جوريديك، الفرق ما بينها وما بين أي قاعدة اجتماعية هو أنها سانكسيوني، يعني كاينة عقوبة. يعني إلا ما طبقتيش داك، إلا مثلا القاعدة القانونية منعاتك من واحد الحاجة وانت درتي ديك الحاجة، إذا هنا غتكون عقوبة غتطبق عليك من طرف السلطات العمومية. أولا مثلا واحد القاعدة أمراتك باش دير واحد الحاجة وما درتيش، إذا هنا كاينة عقوبة من عند السلطات العمومية، من عند الدولة. تقدر تمشي للحبس، تقدر تخلص غرامة إلى غير ذلك. دونك هذا هو الفرق ما بين قاعدة اجتماعية عادية وقاعدة قانونية. Donc l'existence de la sanction donne naissance à plusieurs caractéristiques de la règle de droit qui vont faire d'elle une règle d'égalité et d'équité. Donc الوجود ديال هاد العقوبة، هاد لا سانكسيون، هو اللي كيعطينا، يعني هو اللي هاد العقوبة كيبعث عليها مجموعة من الخصائص اللي غتميز بها هاد القاعدة القانونية، وكيخلي هاد القاعدة القانونية كتكون هي قاعدة كتضمن المساواة والعدالة. يعني اللي خالف القانون غادي يتعاقب، والقانون فوق الجميع ولا يعلى عليه، كلشي سواسية أمام القانون، وكيضمن العدل والعدالة. دونك هذه ديفينيسيون ديال لا ريغل دو دروا. اذا دابا غنشوفو لي كاركتيرستيك دو لا ريغل دو دروا. دونك الخصائص ديال هاد لا ريغل دو دروا، شنو هما الخصائص ديالها؟ دونك étant une disposition impersonnelle. دونك فاش كنقولوا لا ريغل دو دروا، هو واحد الحكم اللي هو ما عندوش علاقة بواحد الشخص معين، يعني حكم غير شخصي. La règle de droit doit être à la fois générale, abstraite, obligatoire et coercitive. Donc أول حاجة غنبداو بلو كاركتير جينيرال دو لا ريغل دو دروا، يعني الطابع العام
ديال هاد la règle de droit. Donc de par sa fonction d'organisation de la société، يعني من غير أن هاد القاعدة القانونية كتنظم ليا المجتمع، la règle de droit doit concerner tout le monde. يعني القانون فوق الجميع، والقاعدة القانونية كتخص كل شيء. Elle s'adresse ainsi à tous et non à telle ou telle personne en particulier. دونك فاش كنقولوا واحد القاعدة قانونية فهي يعني موجهة للجميع، ماشي بواحد الشخص بعينه، واحد الشخص بعينه، لا كنهضروا مع كل شيء. دونك la règle doit s'appliquer à tous les individus de la société dans laquelle elle a vocation à s'appliquer. دونك هاد القاعدة القانونية كتطبق على جميع الأفراد اللي كاينين في واحد المجتمع فين كتكون هذيك القاعدة القانونية. مثلا عندنا واحد القاعدة قانونية كتطبق في المغرب في القانون المغربي، إذا غتطبق على جميع الأفراد اللي كاينين في المغرب. دونك سي ريغل نو ديزين اوكين بيرسون سبيسيفيكمون. دونك هنا هاد القاعدة القانونية ماشي كنطبقوها على واحد الشخص بعينه كنقولوا هاد فلان ولا هاد فلان، لا. بيان سور il s'adresse à des catégories spécifiques. دونك طبعا فاش كنقولوا قاعدة قانونية راه ماشي غتطبق على كلشي، بل كتطبق على واحد المجموعة ديال الناس، واحد النوع من الناس اللي كتوفر فيهم بعض الشروط انهم كيكونوا خاضعين لمجال تطبيق هذيك القاعدة القانونية. بحال مثلا الا قلنا لو كود دو لا كونسوماسيون، يعني قانون الاستهلاك. دونك هاد قانون الاستهلاك غيجي لي كونسوماتور اي لي بروفيسيونيل. دونك هنا هذا كينظم لي العلاقة ما بين المستهلكين وما بين الناس المهنيين. اولا مثلا الكود كوميرس كينظم لي داكشي اللي عنده علاقة بالتجارة. الكود دو لا فامي عنده علاقة بداكشي ديال الأسرة، يعني واحد الكاتيجوري ديال الناس. واحد الإنسان اللي مثلا غير متزوج ولا هادي دابا هو خارج من داكشي. دونك cette caractéristique de généralité commandée par le principe d'égalité devant le droit. دونك شكون هو اللي كيتحكم في هاد الخاصية ديال الجينيراليتي؟ هو مبدأ المساواة أمام القانون، يعني كل شيء بحال بحال أمام القانون. lui impose de s'assujettir tous les citoyens. دونك جميع المواطنين إلا خضعوا لواحد الشروط ديال أنهم غيدخلوا في مجال تطبيق واحد القاعدة قانونية، إذا فهم كلهم بدون استثناء كنتعامل معهم بهذيك القاعدة القانونية. دون سو كا نول نو دوا إيشابي à l'emprise du droit. في هاد الحالة هادي حتى شي واحد من كيخرج من سطوة القانون. Donc la généralité apparaît ainsi comme un gage d'égalité et d'impartialité et répond à un triple but. Donc la généralité يعني الطابع العمومي ديال القاعدة القانونية هو وسيلة ديال ضمان ديال المساواة. وما كاينش التحيز لشي شخص اولا لشي طرف اولا الفرزيات، نو كلشي سواسية امام القانون. دونك شنو هما الاهداف ديالها؟ ثلاثة. اولا اسيغي لا سيكوريتي دي سيتويان، يعني كنضمن الضمان، يعني كنضمن الامن ديال المواطنين. دونك لا ريغل دو دروا كلاريفي لي ريغل دو جو كي ريجيس لا سوسيتي. دونك هنا هاد القاعدة القانونية كتوضح ليا قواعد اللعبة اللي كتنظم المجتمع. لا ريغل دو دروا فيكس لي ريغل دو كوندويت. دونك هاد القاعدة القانونية هي اللي كتحدد ليا كيفاش الانسان خصو يتصرف داخل واحد المجتمع. شاكان سي سكي بيرمي اي سكي انتردي. دونك كيكون داكشي اللي مسموح به داخل واحد المجتمع باين، وداكشي اللي ممنوع باين. يعني كل واحد عارف شنو مسموح ليه يدير وشنو ممنوع عليه يدير. دونك هنا كنحسو بالامان، حنا ماشي في غابة. دونك اسيغي لا ستابيليتي سوسيال، يعني هنا من بين الاهداف يعني ايضا كتضمن ليا الاستقرار الاجتماعي. دونك او مانتونون لوردر سوسيال، يعني انها كتحافظ على النظام داخل المجتمع، ما تكونش فوضى. دونك لا ريغل دو دروا باسيفي لي ريلاسيون اونتر لي انديفيدو كي كومبوز سيت اوردر. دونك هادوك الناس اللي كينتميو لواحد المجتمع كيعيشوا في واحد النظام. دونك والعلاقات داخل هذاك النظام كتكون علاقات سلمية، لأن كاينة قواعد قانونية كتنظم، كل واحد عارف ما له وما عليه. De ce fait, il apparaît incongru de remettre en cause la stabilité d'une société où le droit lie tous les individus. دونك هنا ما يمكنش نهضروا على
بان غتكون عندنا فوضى الا كان عندي قانون. دونك فاش كيكون عندي قانون، اذا القانون هو اللي كيربط ليا هذوك الافراد كيتعاملوا على اساس واحد القانون اللي كيطبق عليهم كاملين. اذا هنا كنهضروا على كاين واحد الاستقرار في داك المجتمع. دونك assurer une certaine justice entre les hommes، يعني قلنا كاين واحد الامن كيحسوا به المواطنين، كاين واحد الاستقرار اجتماعي، وكاينه واحد العداله ما بين الناس، كاين واحد العداله. دونك غاس ا سون امبارسياليتي، لان ديك القاعده القانونيه ما كتحيز لتا شي طرف على حساب الطرف الاخر. دونك لا رègle دو droit constitue une garantie contre l'arbitraire. دونك هنا ما كان هي ماشي عشوائيه كتستهدف هذا الشخص ولا هذا الشخص اللي جات فيه الصمتة صافي، لا. بمجرد انك كدير واحد الحاجه ممنوعه من طرف القانون، فكيف ما بغيتي تكون كتعاقب بدون استثناء. دونك sa généralité qui fait qu'elle n'est pas faite pour un ou contre une personne déterminée. دونك هي عامه، يعني كيف كنقولوا بان هذا القانون ما مديرش على قبل واحد الشخص باش نعاقبوا واحد الشخص، او لا باش نضمنوا مصالح ديال واحد الشخص. دونك représente pour les citoyens une source de sécurité et d'égalité. دونك هي قاعده قانونيه كتطبق على الجميع على حد سواء، ومديوراش باش تحمي شخص بعينه او لا باش تضر شخص بعينه. هي مديوره باش دير تضمن ليا المساواة وتضمن ليا الامن داخل المجتمع. دونك هذه هي لا ريغل، لو كاركتير جينيرال دو لا ريغل دو دروا. اذا ميزامي كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم، ديروا جيم. بالتوفيق والى اللقاء.